على سيدنا محمد النبي العربي الأمين. وبعد، بداية أستسمحكم في هامش أساسي أقول لكم قبل أي شيء إني والله صغير جدا، صغير جدا جدا أمام أحبائي وإخواني وأصدقائي الذين تحدثوا عني. والله يشهد أن الكلمة من أعماق الأعماق، ولعل في السياق تتضح الكلمة أكثر. أعود فأقول كل التقدير والشكر لقسم اللغة العربية ولكلية الآداب واللغات والفنون أعتقد والمسرح هكذا، كل التقدير أنني أكون هنا. تتقدم هؤلاء جميعا الأستاذة الزميلة الفاضلة فاطمة الزهراء الشلبي وكل الذين عملوا في الخفاء، لا أعلم طبعا بهم جميعا، لهم كل التقدير والشكر. أن أكون هنا وهنا بالضبط. طبعا ما تلقيته من كل ما قاله الزملاء أؤكد أنني بقدر ما أستحضر مما عندي في ذاكرتي من معجم لغوي، فوالله والله والله ما أعبر عن ذلك بالصورة التي أريد، ليس تضليلا أو تمويها أو غشا أو رياء أو نفاقا، لا، هذه الحقيقة. وبالخصوص حين يكون المتحدث الذي أنا له منهج معين، ثم أنا في قمة، إذا فيه ما هو أكثر من قمة السعادة أني كذلك. لماذا؟ لأن كل من نص من أبناء الجيل الجديد بنسب متفاوتة، من أبناء الجزائر الجدد. لقد كنت في طفولتي منتصف النهار محروم علي أن أسير في الشارع، كبر شارع وحيد في مدينتي اللي هي مروانة، ممنوع علي، لأنني لازم نخلي المعمرين يرقدوا. كي نمشي في الزقاق أنا والشوبان الحي معناها نقلقوهم ما يقدروش يقيلوا، لازم نروح نقيلوا حبينا ولا كرهنا، تعترضوناش وعطت فرنسا. فكيف سعادتي كيف لا تكون في القمة أنا الذي عشت هذا الجو مع فرنسا، كيف لا تكون سعادتي اليوم مع هذا الشباب، مع هذا الأساتذة، ثم كيف لا تكون سعادتي أعظم وأعظم أنني سمعت هذا الخطاب الرائع لغة، منهجا، توجها، وعيا، نقدا، تقويما، كل ومسؤولية. كل هذا صدقوني قليل جدا من المناسبات بالنادرة استمعت فيها إلى الدكتورة مسعودي والدكتورة خميسي، واستمعت إليهما كذلك. وقليل جدا طبعا الزميل الدكتور جابر كان مسؤولي، لم يكن فقط زميلي ولكن كان مسؤولي.
أما فاطمة فقد واكبتني في الدراسة في وقت، وأيضا إذا كيف لا أكون سعيدا سعادة مطلقة بما استمعت إليه من المستوى، من الوعي، من النضج، من الثقافة، من الفكر. أي أن الأمانة التي ينبغي أن تتوارث جيل عن جيل مع هذا الجيل، مع هؤلاء ومن في شاكلتهم وقبلهم قليلا أو بعدهم في الغاية. وأين؟ في كلية الآداب في باتنا. هذا المكان كان لسباق الخيل أو لأشياء دكتور قل لي في باتنا، وليس كلية الآداب التي بدأت سنة 77 ب 18-20 تلميذ طالب في كشيطة. كنت من أول المدرسين، كنت نجي من العلمة متطوعا من العلمة. أنا كنت نقرأ الثانوي في العلمة، نجي متطوع. كان البرير زميلي برير معنا، وكان من بعد يلحقوا الإخوان. فإذا قلت هذه كيف لا تكون السعادة؟ سمحوا لي بهذا الهامش الذي، فإذا ينبغي في واقع الأمر أن نسأل بعد هذا كيف حال الأجيال هذه التي هي الآن في القاعة اللي هي مقابلتني. هذا سؤال موجه لكم، سألوا أنفسكم. استمعتم وتابعتم وتلقيتم، أسألوا أنفسكم أين تكونون أنتم؟ هل كذلك؟ هل نكون خير خلف لخير سلف؟ إذا قلت لا أملك من اللغة، صدقوني، ما أعيد به ما تلقيته من إخواني وأحبائي وزملائي وأصدقائي في المنصة. فأنا قلت صغير وصغير جدا، وإجاباتي تأتي من نقطتين، تنطلق من نقطتين، لأن أسئلة حاولت أن أضع لها مرجعية ثم أتحدث وبإيجاز. بحيث أن التساؤلات التي طرحها أو الأسئلة التي طرحها الزملاء تنطلق من سؤالين: كيف ينجز هذا؟ لماذا يهتم بهذا؟ إلى غير ذلك. صدقوني، أنا بالنسبة لي عندما انطلقت في الدراسة بعد الاستقلال كنت أسابق شيئين: العمر والعالم. تفهموني ما تفهمونيش شيء آخر. العمر كنت خائف أن أموت قبل أن أنجز أي شيء. أريد أن أنجز أي شيء في حياتي وأن أكون شيئا. وهذا بعد الاستقلال يعني في 62. هذا واحد. ومن هنا أسابق عمري أن أنجز شيئا قبل أن أموت. وأسابق العالم. كيف؟ لماذا لا يجمع هذا التراث الشعبي الجزائري؟ ولماذا ككل العالم؟ ولماذا لا يحقق التراث الجزائري؟ عندما كنت أقرأ ما يحقق عند المصريين، ما يحقق عند المغاربة في المخطوط، ما يحقق عند المغاربة، ما يحقق عند التونسيين وهكذا، وأنا ما زلت طالب، يعني ما زلت تماما. كانوا يقرؤون المصاروة، كان الدكتور عمر الدسوقي، عمر عفيفي رحمهم الله، دكتور حور من فلسطين، نحفظهم جميعا، والإخوان موجودين هنا. الدكتور بليبرالوغلو كانوا يقراوا معايا، والدكتور خميس، الأستاذ خميس والده طال الله عمره، تخرج في نفس المجموعة تاعو بالغير، تحية الله يجزيه، وكان من أذكى طلبة ومن أنشطهم، وكان أيضا مسؤول في قطاع التربية. تمنيت له أنه هنا ربي يشهد أنه زميلنا هنا على هذا المستوى، لأنه جدير به بكل ما في الكلمة من معنى، والله يشهد على ما أقول بصدقي. فإذا قلت كنت أسابق شيئين: العالم، بمعنى لماذا لا نكون نحن كالعالم؟
لماذا احنا ما عندناش خطوط، ما عندناش تراث، هذا هو والله هذا مع انني ما كنتش نفهم هذا الاشياء حتى هذاك الوقت فهم دقيق، وانما لما نشري كتاب تحقيق فلان ونعرف ونقرا حياه الكاتب والله الباحث، نعرف باللي عاش في قرن كذا بالعهد العباسي ولا بالعصر وكذا، واللي حققوا عبد السلام هارون ولا شوقي ضيف ولا اي من الكتاب. هذا فيما يتعلق كيفاش مشيت هذا الاتجاه هذا. مع الملاحظه اذا سمحتم كثيركم عندما